على النادي. Let's go. أنا أخوكم غدير من الساحل السوري، شاب طموح عم يحاول ينجح أو عم يحاول يوصل للجسم اللي هو بيحبه ببلده سوريا. واليوم أول يوم إلي بالنادي. طبعا أنا إلي فترة شهرين أو أكثر عم أتدرب بالبيت، لأنه ما كان عندي نادي قريب بسبب الجغرافيا الجيدة اللي أنا عايش فيها. فاليوم انتقلت على منطقة في نادي قريب، وإن شاء الله بداية خير. هي لحظة الوصول إلى النادي. هون كنت عم اكتشف النادي، وبالصدفة لقيت محل في صدى، فطبعا بدي غني. خلص الدمع من عيون ونسيت أصل الوجع والآه والآه وليش بكيت. خلص اسكت يا زلمة، هلا وقت الغنى. هاد جسمي بأول يوم. وبما اني كنت اتدرب فرح كفي على برنامجي نفسه. اليوم عندي كتاف وسواعد، اكيد ما رح بلش دائري من اول وجديد. هيك كان اول يوم من سلسلة روني كولمان الساحل. خلاص.